عليكم خوتي وخواتاتي، كدايرين؟ لاباس عليكم؟ اش اخباركم؟ اموركم هانيه؟ جيت نشارك معكم البوشنيخه او العشيش. هنا عندي واحد شوية ديال النافع، شوية د حبه حلاوة، معلقه صغيرة نافع، معلقه صغيرة حبه حلاوة، وجوج معالق كبار ديال الجنجلان. عندي هنا جوج ربعات ديال الزبدة اللي ذوبتهم حتى تحيد منهم الماء، وزدت عليهم اطرو ديال الحليب ناقصه منه كاس لاروب، كاس لاروب كل نص يطرو كنقصوا منه كاس لاروب. هنا عندي انا جوج عجنات صافي البنات. بالنسبة لعجنه وحده انا نقول لكم مقادير ديال عجنه وحده. عندنا نص يطرو ديال الحليب كنحيدوا منه كاس لاروب، عندنا ربعه ديال الزبدة، عندنا sachet ديال ال vanille، عندنا نص معلقه ديال النافع، نص معلقه حبه حلاوة، ومعلقة ديال الجنجلان. هذه العجنه ديال كيلو. انا هنا غادي ندير ال vanille poudre، هي اللي غادي ندير. غادي نديرو منها معلقه تقريبا عامرة بحال هذا الشكل، هبطي صافي، معلقه صغيرة عامرة. وكيلو الا كانت عندنا ال vanille poudre غنديرو غير نص معلقه. عندي واحد خميره baking powder مازال ما تخويهاش تدار مع الدقيق صافي. وغادي نخويو الحليب اللي مذوب مع الزبدة ديالنا في البانيو ديالنا فاش غنعجنو صافي. هانتوما شفتوا الحليب مخلط مع الزبدة، اخوي كلشي صافي. هنا البنات غادي نديرو الدقيق حسب الخليط حتى تقصح لينا العجينة، نبقاو نخلطو نعجنو حتى تولي لنا العجينة قاصحة. بسم الله. الدقيقة البنات حسب الخليط. انا هنا راه فايت مني حاطه معكم داك العام. هنا غنديرو الدقيق، خوي عليه الخميره، تسنيت نخوي الدقيق. ديما الخميره كنديروها فوق من الدقيق باش ما كتجيش لين، باش يعني كتعطي المفعول ديالها صافي. غير خويها صافي. كنبقاو كنعجنو حتى كتجمع لينا العجينة وتكون العجينة قاصحة مزيان. المهم هو راه كيهز كيلو ديال الدقيق بالعبار، وهاد الطريقة هادي حسن باش كنتحكموا فيه مزيان، حيت على حساب الدقيق كاين اللي كيشرب وكاين اللي ما كيشربش، داكشي علاش. نتمنى ان شاء الله الفيديو نال الاعجاب ديالكم. انا غنشارك معكم الطريقة كلها، نجمع العجينة ونرجع معكم نوريكم القوام ديالها. وهنا البنات هذا هو القوام ديال البوشنيخه، هانتوما كما كتشوفوا راه قاصحة قاصحة بزاف. الا خليتوها جارية راه ما غاديش تجيكم هشيشه، هانتوما قاصحة كتجي هشيشه وكتذوب في الفم صافي. انا غادي نبدا نورق ونرجع معكم. وهنا البنات كما كتشوفوا غنورقها في هاد الورقة ديال الضو. انا كنورقها هكا واحد شوية من بعد. هانتوما بالنسبة لكم ما عندكمش هاد الورقة ديال الضو غادي ديروها ديروا المرصويات صغار شوية وضربوهم بالدلاك واحد شوية بين يديكم. عاد من بعد تعاودوا تورقوه شوية بشوية، كل morceau يكون صغير. هانتوما راه ناشفة لدرجة انها كتبان لكم مشققه، ولكن راه هذه هي الطريقة باش كيجي العشيش ناجح. وحتى هي البنات راه كندير لها نفس الطريقة ديال الشباكيه، كنطوي هكذا وكنعاود ال filetage عاوتاني، كنضربها واحد شوية بالدلاك حتى كتهبط، ونعاود ندوزها ونعاود نطويها تاني هكذا، عاد كنبدا نخدم. هانتوما بالنسبة لبنات ال morceau شفتوه قداش كنقطع واحد les morceaux بحال هكذا اللي غادي يعطيوني العرض ديال البشنيخه اللي انا بغيت. هانتوما على هذا الشكل، وهاد الجناب كنحيدو شفتوا. هانتوما كنرد العجينة ديالي كلها بحال هكا. بالنسبة لكم نتوما الورقة العادية راه غادي ديروا مرصويات، غير ديروا كويرات واخا غير قد هكذا، وديروا لهم بحال مسمنه مربعه صغيرة، عاد دوزوهم في الورقة ديالكم. راه العجينة هانتوما واخا قاصحة كتبان لكم، شوفوا دابا ها ملي كنخدمها كتسخن بحال هذيك الزبدة كتجمد وكتعطي هذيك القسوحيه، ولكن ملي كتخدموا بها هكا كتشوفوا كي جات تجي صافي. يلا نكمل ونرجع معكم. هنا الاخوان والاخوات هانتوما كلها قطعتها مرصويات كما كتشوفوا. هانتوما راه ما كيلصقوش بعضهم، ها لعبوا بهم كي بغيتو، ناشفين. دابا غنورقهم وندوزهم في الوراق ديال البشنيخه. هانتوما صافي، وغادي نعاود ندوزهم حيت الرق ديال هاد الماكينة ديال الضو هذا هو الرق ديالها، ولكن انا غادي نعاود نزيدهم في هادي. هانتوما كنعاود ندوز في هادي اللي قبل من الرقيقة باش كيرقاق ليا شوية، كل واحد فاش كاين عنده النمرة. هانتوما شوفوا دابا السمك ديالو، شفتوا حاطه تما النافع وحاطه جالسة نقي، باقي ما وصلت فين. صافي دابا كنحول هذا لبلاصه سباكيتي. ديري دابا تسناي دابا سيري. هانتوما كيهبطوا لنا الخيوط. صافي غتلقيها باش تجي. سيري طحني طحني نتيا طحني نتي، لا تلقي هذيك العجينة. ها انتوما شفتوا. صافي كنبقاو هكا بهاد الطريقة حتى كنكملوا العشيش ديالنا او البشنيخه. ها انتوما. وهنا البنات ملي كنسرح الخويطات ديالي كنحاول نقادهم، كنقرص هنايا وكناخذ العبار اللي انا بغيت على هذا الشكل، على هذا الشكل. كنجيب واحد السكين او جراره وكنقطع، كنحاول ندير البشنيخه ديالي على هذا الشكل هكذا. ها هي الشكل الاخر نديرو ليه غير هكا ونحطوه كما بغيتو نتوما. كاين واحد الشكل اخر بحال ديال السبوله كنسوسوهم هكا باش ما كيبقاوش لينا دوك الخيوطه. كنشد هنا كندورو على هذا الشكل وكيعطيني على شكل سبوله، هذا كيبقى كيطيب هكا. كاين واحد الشكل اخر عاوتاني اللي كتقبطوا العبار قبل ما تجمعوا على هذا الشكل كما كتشوفوا، وكنشدوه غير هكا غير هكا من الجنيبات كما كتشوفوا هانتوما. صافي وكتحطوا البشنيخه ديالكم هانتوما كتقرصوها على الطول بحال هاد الشكل وكتحطوا. هادو هما الشكيلات البنات، ها الاول ها الثاني ها الثالث. هي راه نفس الطريقة، راه ساهلين والشكل اللي بان لكم ساهل ديروه. منين نبغي نطيب نرجع معكم ان شاء الله. صباح النور عليكم خوتي وخواتاتي، كي صبحتوا لاباس عليكم؟ حتى رميت المقله عاد تفكرت الفيديو. المهم هنا درت الزيت حتى طلعت له الغليه مزيان، عاد باش رديت باش لحت البشنيخه او العشيش ديالي. سمحوا لي راني يلاه فايقه، انا الصباح بكري يلاه فايقه من النعاس. هانتوما كنخلي الزيت حتى كيغلى مزيان وكنرميها على واحد الاتجاه. هانتوما كنخليها حتى كتبدا تذهب اللون ديالها عاد باش كنقلبها. صافي وكنرمي في العسل. هانتوما احبابي ها هو هنا العسل، شفتو كي تيكون خاثر شي شوية. هانتوما شفتو هادوك العويدات ديال العشيش اللي كيبانوا لكم، حيت جربت فيه واحد شوية. هو الاول جربت واحد المقيله، شفتو يكون خاطر شوية البنات. يلا نكمل. شو البنات هرست ليا ليها اليد وانا ندير ليها هكا، شديت لها ما عرفتي كتعجبني هاد الشبكة هادي، كتجمع ليا واحد الكمية كثيرة ديال الشباكيه او البشنيخه، تحيدها ليا من العسل بسهولة وبالزربه وما سخيتش بها. نتوما تهرست ليا ليها اليد وانا نقبض هاد السليك هذا ديال البلاستيك وانا نشويتها مزيان وزيرتها وليت كنهز بها. هانتوما شفتوا حاجة ما تضيع. يلا يا الخوت نهاركم مبروك، نكمل الطياب وهنا معكم. وهنا خوتي انا كملت القلي ديالي ديال البشنيخه، راه كملت في الصباح ومع دابا كانت عندي شباكيه، يلا كملتها في التشباكه. نتوما تبارك الله ما شاء الله. يلا ساليت شباك وعاد فكرت بغيت نمونطي الفيديو، تلاقيت راسي ما صورتش لكم النهاية ديال البوشنيخه. ها نتوما البوشنيخه تبارك الرحمن، شفتوا كيفاش كتجي. ها نتوما شوفوا شحال هشيشه هشيشه بزاف. ها هي السبوله اللي شاركت معكم، نتوما راه مقلية تبارك الله في الصباح، وشوفوا كيفاش تتبان شاربه العسل. ها نتوما ما شاء الله شفتوها هشيشه، واخا الليل هذا هرستها معليش. المهم شفتوا تبارك الله ما شاء الله، هذه هي البشنيخه ديالي وهذه هي النهاية ديالها. نتمنى تنال الاعجاب ديالكم. سمحوا لي صورتها لكم غير في السطل حيت باغا الناس افطورها واحد الوقت هادي في الليل، داكشي علاش ما قدرتش ندير نستف عليكم نزينها وداكشي مع مزروبه وعندي الخدمة، غير سمحوا لي. المهم هذا هو الاخر ديال الفيديو. ما تنساوش اللايك والاشتراك وتفعيل الجرس، شي commentaire زوين بحالكم ان شاء الله، والله يحفظكم والله يعطيكم الخير وعواشركم مبروكه ان شاء الله. عقبال الفيديو ان شاء الله ديال البليغات حتى هو راه غنحطو.